تمتاز مناطق الأهوار في محافظة ميسان بتواجد أنواع عديدة من الطيور المهاجرة من مختلف قارات وبلدان العالم، عابرة البحار والمحيطات بسبب الظروف المناخية هناك، وتستقر في مناطق الأهوار الدافئة جنوب العراق. ومن أنواع تلك الطيور البط والخضيري والحذاف والبرهان وأنواع أخرى. وتمتاز الطيور بلحومها الشهية والتي تشهد إقبالا واسعا من قبل المواطنين لشرائها. ما بعد الشهر التاسع يعني يبدي شهر 11 و12 يعني خصوصا أواخر الشهر ال 12 نتحول النوب نرمي الطير الحر. الطير الحر يعني أقصد به الحذاف والخضيري والهربان وباقي الطيور بأنواعها. هسه إذا أريد أفصل لك يا أخوي يطول بينا المقام. من ينتهي الموسم يعني موسم الشتاء عندنا ننتظر موسم الحصاد، ما بعد الحصاد نصيد طائر الدراج. وعن طريقة صيد الطيور كانت لنا رحلة جميلة مع الصيادين في المحافظة ليحدثونا عن أدوات وطرق صيد الطيور، منها الدوشة وهي رمي الأعلاف بالقرب من حافات المياه وعندما تأتي الطيور تقع في المصيدة، وطريقة أخرى هي الصيد بواسطة البنادق أو ما تعرف بالكسرية. بالنسبة للصيد نصيد حسب وفق الضوابط، يعني نصيد عشوائي ما نصيد الصيد الجائر مثل ما يسمونه بعض الأخوة. الصيد مالنا حسب الضوابط، الدوشة والشبكة نعلف على بزين، السم ما نخلي هاي الشغلات المقانونية، احترم البيئة يعني حسب ضوابطنا وأرضنا. خارج حدود مالتنا ما نقدر نتعدى على حدود الآخرين أصدقائنا أو حق الجورة مالتنا، حسب الضوابط مالتنا نصيد. يعني هنا احنا أراضينا على الطير الحر بشغلة حرة، نعلفه أولا نحنطه ونتابعه متابعة ونجذبه، يعني أهم التوزيع على أهلنا وعلى أقاربنا. ويعد الصيد الجائر بواسطة السموم من أهم المشاكل التي تواجه انقراض الطيور المهاجرة إلى بيئة الأهوار الخلابة، مما يستلزم وضع ضوابط وقوانين لعملية صيد الطيور للمحافظة عليها. هذا وطالب صيادو ميسان من الحكومة المحلية بتأسيس جمعية لهم من أجل دعمهم في عملية صيد الطيور من منطقة